اهلا ومرحبا بكم في قناه تيمازو. فاليوم جبت لكم طريقه تحضير بطيطات صغيورين، وغنبارطاجي معكم حتى الحشوه اللي غنعمر بهم هاد البطبوط. فبقاو معايا نشوفوا المقادير والطريقه ديال التحضير ديالهم. كما كتشوفوا معايا هنايا عندي واحد المربع ديال الخميره معجونه ديال 25 غرام. غنزيد عليها ملعقه سكر وغنخلطها بالماء. فاللي ما عندوش هذوك ديال المربعات فيقدر يدير خميره ديال البودره ديال العجن ومعلقه كبيره ويخلطها مع شويه ديال الماء والسكر. فهنايا عندي 3 ديال الكؤوس ديال الدقيق ديال العنبه، يعني 300 غرام. وغنزيد دقيق ديال الفينو معاها. دابا راني درت 3 ديال الكؤوس ديال الدقيق الابيض، ودابا غادي نزيد دقيق الاصفر اولا دقيق القمح، ما يسمى بدقيق القمح. غنزيد منه واحد الكاس ديال العنبه، هي غيكون عندي 400 غرام ديال الدقيق. فانا غنبدا كنخلط كل شيء مع بعض. فما نساوش الملحه، فانا كنضيف واحد الملعقه ديال الملحه. دابا غادي نخلط كاع المكونات، وغنبدا كنضيف بشويه بشويه الماء وانا كنعجن فيها. فغنضيف دابا الخميره وغنضيف ملعقه صغيره ديال الزيت وغنبدا كنعجن فيها مزيان. وهانتوما معايا. فكيف ما كتشوفوا هنا، من بعد ما دلكتها واحد 10 دقائق ورجعت عندي العجينه رطبه، فانا غنخليها تخمر واحد نص ساعه هكذاك يتضاعف الحجم ديالها. فكيف ما كتشوفوا هنايا، من بعد ما تضاعف الحجم ديالها فانا غنقسمها لجوج ديال العجينات. فباش هكذا غادي تساعدني انني يعني نشكلها دويرات. ما بغيتش نسرح العجينه كلها، فقلت نخدم بالعجينه النص وديك الساعه ونخدم بالنص الثاني. فانتم معايا. فانا هنايا كنرش الدقيق الابيض وكنبدا كنسرح في العجينه ديالي. كنبدا كنرش الدقيق باش يساعدني فان العجينه تسرح بسرعه. وديك الساعه وغادي نبقى
كنرسمها بشي حاجه مدوره اولا بكاس اولا، فانا عندي هذا ديال البلاستيك كنرسم بها. فانا طاحت عليا انا فاش انا كنرسمها كنشوفها كتحرك معايا العجينه، فدائما فاش تسرحوا العجينه غطيوها، يعني يديروا عليها شي كتانه ولا خليوها واحد 10 دقائق ورجعوا يعني طبعوها. علاش؟ حيت فاش غطبعوها ما غاديش تبقى كتلوط معاكم بحال هكا العجينه، يعني غتكون شدات راسها بحال خمرات، يعني خمرات في بلاصتها، وديك الساعه تبقاو يعني ترسموها تبداو ديروا دوائر. فمن الاحسن، حيت انا جربت هاد الطريقه احسن طريقه، ماشي غير تحطوها فوق سطح العمل وتبداو تدوروها، فخليوها على الاقل واحد 10 دقائق هيك تكون مسطحه فوق الاخر ديال العمل، وغطيوها بشي كتانه. وغادي ندير حتى العجينه الثانيه اللي خليتها ترتاح، فغندير لها نفس الطريقه وغنخليها حتى هي، يعني حتى هي غادي نديرها نرسمها دوائر صغار. وديك الساعه غنحطهم فوق واحد المنديل وغنرش عليه شويه ديال الدقيق وغنغطيه، غنخليها تخمر على خطره. وعاد ديك الساعه غادي نسخن المقلاة ديال الضو، وديك الساعه نحطهم حتى يخمروا مزيان. يعني انا خداو ليا شي، خليتهم شي نص ساعه وربع هكذاك، فانتما غير تشوفوا يبدا كيضاعف الحجم ديالها يعني. وحطوهم في المقلاة، يعني ماشي ساخنه ساخنه ولكن على نار متوسطه باش هكذا يطلع لكم البطبوط يتنفخ معكم. فكيف ما كتشوفوا من بعد ما خمرات انا سخنت البلانشه ديالي وحطيت بعد ما درت دوك شكلت الدوائر بطبوطات، فانا شطت ليا واحد شويه د العجينه ورجعتها بطبوطه كبيره كيف ما كتشوفوا سبقت بها. وباينه لكم في الفيديو بانها يعني خمرات، وحتى داك البطبوطات الصغار يعني خمروا. فكيف ما كتشوفوا ها نتوما غادي يبان لكم بداو كيتنفخوا من الفوق، فاوتوماتيكا كيتنفخوا واحد شويه اولا كيشكلوا واحد الفقاعه من الفوق، فانا كنقلبهم على الجهه الاخرى ما كنخليهاش يعني حتى تبدا كتنفخ كامله. فهنا كندير النار يعني ماشي مهيله ماشي مجهده، فكيبداو كيتنفخوا. اللي ما تنفخاتش كامله فانا كنحاول نبرك عليها بواحد الملعقه ديال تكون ديال البلاستيك من الاحسن، كنبرك عليها باش تزيد تنفخ كلها من الداخل وتزيد طيب. فكيف ما كتشوفوا انا راه يعني البطبوطات ديالي جاو زوينين وطايبين من الداخل، ويعني تقدروا يعني تعمروها باي حشوه بغيتو. فانا غير يعني شاركت معكم كيفاش كيخرج ليا البطبوط ديالي، فبقاو معايا.
فكيف ما كتشوفوا هنايا من بعد ما ساليت الطهيت ديالهم كاملين، فكيف ما كتشوفوا جاو رائعين ما شاء الله. يعني تنفخوا معايا ويعني كيتحلوا معايا بسهوله، يعني ما نحتاجوا لا نقص ولا موس. فكيف ما كتشوفوا هنايا كنديرهم على منديل، كنخليهم حتى يبردوا مزيان، وكنهز هذوك اللي غنستعملهم كنديرهم في واحد الميكا تكون نقيه اولا في بلاستيك غذائي اللي غنستعملهم، واللي ما غاديش نستعملهم غنخليهم يعني حتى يبردوا بحال الاخرين، وغندير لهم السلوفان اولا ندير لهم في شي ميكا نقيه بيضه، وكنخشيهم في الفريغو. يعني كنحسب هذوك اللي غنستعملهم المره الجايه، اولا كنقسم واحد الكميه صغيره وعاوتاني كميه صغيره باش هكذا غير نجبد ونخليهم يديكونجلاو، وعاد نعمرهم باش بلا ما نحل واحد الميكا يعني كبيره يكونوا فيهم كاملين ونخرجها برا. فهذا هي الوصفه ديالي اليوم، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. بالنسبه للحشوه فانا كنحتاج فيها بطاطا مسلوقه في الماء، قطعتها بحال هكذا مربعات صغار، وزدت واحد الحق ديال الطون وشويه ديال الزيتون والملحه، وعندي هنايا القزبر والمعدنوس، وعندي الخس، وعندي ضروري البصله. ودابا كندير الملحه وشويه ديال الابزار، وغنبدا كنخلط كلشي مع بعضياتهم، وكنضيف شويه ديال الزيت، وكندير المايونيز كنخلطهم كلهم. فتقدروا يا اما ديروا مايونيز اولا دانون السوس. فهاد الحشوه كتجي زوينه بزاف بدانون السوس. كديروا دانون السوس كتزيدوا عليه شويه ديال الزيت، ونسيت ما نقول لكم وشويه ديال الحامض اولا الخل باش هكذا كتجي بحال السلطه، شويه ديال الفينيغ. وكنخلط كلشي مع بعضياته، وكندير هاد الحشوه في الثلاجه حتى كنبغي نستعملها. وعاد كنبدا كنعمر بها البطبوط، كنخليها بعدا على الاقل تشرب ديك البطاطا، تشرب ليا الملحه وتشرب ليا يعني تنسم ليا، فكنخليها حتى كنبغي نستعملها. وعاد كنبدا نعمر بهم. بالنسبه للبطبوط اللي غيدخل الفريكو فهو كيف ما قلت لكم انا درت على حساب اللي غنجبد المره الجايه، فحاولت نجمعهم بحال هكذا باش ما يدخليهمش اللي هو كنتاكد بانني زايره عليهم مزيان، وكندخلهم للفريكو. فكيف ما كتشوفوا هنا انا جالسه كنحل في البطبوط ديالي باش غادي نعمرو بالحشوه اللي خرجتها من الثلاجه بعد ما شربات. فكنبدا كنعمر فيهم، فما كنحتاج لانني ندير الخس ولا والو، فهو ما غنحتاجوش نخس حيت فيها ديجا الخس لداخل. فهذا اختياري كيرجع لكم، وتقدروا ديروا الفرomاج، تقدروا نتوما حرين يعني في باش تعمروها بشي حاجه سخونه اولا بارده على حسب نتوما معايا غتقدموها. فكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم هاد البطبوطات الصغار والحشوه اللي عمرتها بها، كنتمنى تجربوها. من بعد ما ساليت التمر ديال البطوطات ديالي الصغار، هذا هو الشكل النهائي ديالهم. ما تنساوش تخليو لي لايك وشي تعليق باش تشجعوني، وشكرا بزاف على المتابعه ديالكم. الى اللقاء.